بسم الله الرحمن الرحيم. أنا العقيد أحمد حجازي رئيس أركان الجيش السوري الحر. أترحم على أرواح الشهداء مدنيين وعسكريين الذين قضوا على أيدي نظام الغدر والخيانة، وأذكر إخواني الذين ما زالوا يحمون هذه العصابة بقسمهم الذي أقسموه بحماية الوطن والمواطنين بأن هذه العصابة الحاكمة المغتصبة للسلطة تقود البلاد إلى الهاوية، وعليهم أن يحددوا موقفهم قبل فوات الأوان. وأريد منهم أن ينظروا إلى سوريا بكل مدنها وقراها. هل سلمت مدينة أو قرية من ظلم هذا النظام؟ ألا يكفي هذا النظام سفكا للدماء ونهبا لمقدرات البلد؟ لقد استباح النظام سوريا بأكملها، وفعل ما لم يفعله المغول والتتار من تدمير وترويع واغتصاب وسرقة وتشريد. أيرضيكم هذا؟ ثقوا أن ثورة الشعب منتصرة بعون الله تعالى، وسوف يحاسب الشعب كل المجرمين والخونة. فأرجو منكم أن تنؤوا بأنفسكم من هذه الأعمال القذرة التي ينفذها النظام، والتاريخ لن يرحم المتخاذلين والمتواطئين. لذا أدعو جميع إخواني في الجيش والأمن من ضباط وصف ضباط وأفراد بالانشقاق والالتحاق بكتائبنا المنتشرة في كافة محافظات القطر، والدفاع عن المواطنين العزل وحماية مظاهراتهم السلمية. وأدعو كافة المكلفين المدعوين للخدمة الإلزامية بعدم الالتحاق بمراكز سوق الأغرار، لكي لا يكونوا إما قتلة لصالح النظام أو مقتولين على أيدي النظام. عاشت سوريا حرة مستقلة، والنصر لشعبنا الأبي، والله أكبر.